فدتك النفس يا خير الأنام. رأينا نورا نبيك في الظلام. رأينا آية تسقي وتروي وتشفي الغافلين من السقام. رأينا النيرين كما أشرتا قد انخسفا لتنوير الأنام. بحمد الله قد خسفا وكانا شريكي محن أيام الصيام. أتانا النصر بعد 300 وبعد مرور مدة 1000 عام. بدا أمر يعين الصادقين ولا يبقي شكوك ذوي الخصام. فتوبوا واتقوا ربا قديرا مليك الخلق والرسل العظام. فتوبوا واتقوا ربا قديرا مليك الخلق والرسل العظام. أتاني الصالحون فبايعوني وخافوا ربهم يوم القيام. أتاني الصالحون فبايعوني وخافوا ربهم يوم القيام. وأما الطالحون فأكفروني ولعنوني وما فهموا كلامي. وأفتوا بالهوى من غير علم وقالوا كافر للكفر كامي. فتوبوا واتقوا ربا قديرا مليك الخلق والرسل العظام. وذكر المصطفى روح لقلبي وصار لمهجتي مثل الطعام. وإني سوف يدركني إله عليم قادر كهفي مرام.